واش عمرك كنتي فشي بلاصة وشي واحد شاف فيك بنظره وحده وفهمتي شنو قال عليك بلا ما يهدر بلا والو، غير بالعينين؟ فكيفاش عقلنا كيقدر يفهم هاد الرسائل بلا كلام؟ في المجتمع ديالنا النظرات عندها معاني خطيرة، خصوصا في العائلة المغربية. مثلا كتكون جالس مع الضياف شوية، الام ديالك كتلقاها كتشوف فيك، في ثانية واحدة كتعرف واش خاصك تسكت ولا تمشي ولا درتي شي مصيبة، حيت كتكون نظره عامرة بالتهديد والتحذير والغضب. فالدماغ ديال الانسان كيقدر يقرا تعابير الوجه بسرعة كبيرة، يعني من طريقه العينين، الحواجب، وهنا الدماغ كيبدا يحلل الرسالة مباشرة، ومع الوقت كنلقاو راسنا تعلمنا هاد اللغة الصامته بلا ما نحسو. فالعلم كيقول ان التواصل بين البشر ماشي غير بالكلام، فجزء كبير من التواصل كيكون بلغه الجسد وتعابير الوجه. فالتعابير والحركات ديال الانسان كتفضح احيانا الحقيقة اكثر من الكلام، فالجسد بدوره ما كيعرفش يكذب.